بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. القيام في شهر رمضان له روحانيته الخاصة، والنبي صلى الله عليه وسلم قد قال في الحديث الذي يحث فيه أمته على قيام الليل، قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم: وقام النبي صلى الله عليه وسلم رمضان وقامه الصحابة الكرام رضي الله عنهم من بعده عليه الصلاة والسلام يحيون ليلهم ويقومون بالقرآن الكريم في ليالي رمضان التي اختصها الله سبحانه وتعالى دون سائر الليالي، ثم اختص الله من ليالي رمضان الليالي العشر الأواخر، ثم اختص من العشر الأواخر ليلة القدر، وأنزل الله سبحانه وتعالى فيها القرآن الكريم، وقال الله فيها: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. وقال: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. فينبغي علينا جميعا أن نغتنم هذه الليالي المباركات بالقيام بالقرآن والقيام بين يدي الله سبحانه وتعالى وكثرة الدعاء والتضرع بين يدي الله سبحانه وتعالى، فكم تغيرت حياة أناس بدعوة في هذه الليالي المباركة وبقيام بين يدي الله سبحانه وتعالى وبمراجعة وتلاوة للقرآن الكريم في قيام ليالي رمضان. أسأل الله أن يجعلنا جميعا من أهل القيام وأهل الصيام الخالص الصادق لوجه الله سبحانه وتعالى.